مساء الفل، مرحبا بالناس الكل، اللهم صل على الحبيب مصطفى، وان شاء الله تكونوا بخير يا الحباب. راني فرحانة فرحانة فرحانة. شكرا كاع الناس اللي دخلت لقناتي جديدة، مشتركات جداد، والله ça m'a fait un très grand plaisir. قريب 1000 مشترك في قبل ما نحط الفيديو، والله العظيم ربي يفرحكم ان شاء الله كيما دخلتوا هذه الفرحة لقلبي، ربي يفرحكم ان شاء الله باللي بغيتوها واللي تمنيتوها. شكرا بزاف على les j'aime، les commentaires، على والله ربي يحفظكم ويخليكم. هنا نتفرج في واحد documentaire مهم جدا، وحده دارت une expérience تقعد بلا les écrans شهر كامل، لا تليفون لا تلفزيون لا طابليت لا والو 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 والو. وعجبتني الحصة documentaire درتها على الصباح كنت نتفرج فيه. وكما تعرفوا اختكم التدوين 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 والامتنان يوميا في كل الحالات، كما قال لك حلوها ومرها، لا بد من التدوين ولا بد من الكتابة ولا بد من الامتنان. الامتنان يغير الأقدار، يغير كما قال لك الحال من حال إلى حال. والله يا خواتاتي وعن تجربة، أنا مازالني نتفرج دايرة ديك القهوة كحلة، الله الله تقعد المجاج. شكون اللي كيفي تبغي القهوة؟ القهوة surtout الصباح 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 يليق قهوة نعدلو بها الراس. هذه هي الحباب. وهنا يا خواتاتي جيت نجاوب على les commentaires تاعكم الزينين في ال live اللي درته في قناتي لبا وفحله. شوفوا خواتاتي، الاسم تاع القناة هذه صرا خلل تقني، راه صرا خلل تقني، ما قديتش نبدل اسم صرا. شفتو ال clavier كيقعد يصحح لك، انا ما شفتهش ودرت enregistrer، donc ما قدتش نبدله حتى من قال لك على 21 jours، 3 semaines. donc غير صبروا معايا، هذيك لباي لباي غير صبروا يا الحباب. هما خواتاتي ربي يحفظهم. غير les commentaires زينين، والله والله ما شاء الله عندي communauté، عندي اخوات وميمات وبنات ما شاء الله، ربي يحفظكم، الله يدوم المحبة ان شاء الله، الله يدوم محبتنا كما قال لك. ومازال كما قال لك الفايدة والاستفادة مع اختكم اللبا لابد منها خواتاتي. ها هي غالي بوف، فين زبايه، ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا غير الكلام الزين، الكلام الطيب اللي هاي توحشتك دي تاع الباطيمات، قلت لك تاع الحمري و خواتاتي. وهني هنا طلعت نطلع على داك ال buffet و les éléments طوال عليا، واختكم بينازه ما بغاتش تطوال، غير سكتو. طلعت لقيت حالته حليله، خاطر من داك انا قصيرة غير تما وندك غير تما راك. والشكرات تاع الفرينة هي اللي الساحة دارت لنا قاعدة ماشي كي الدنيا. شو ولا غادي نخليه كيما هكا، غادي نروح نجيب القضيان ان شاء الله تاع السيمانة كي نولي ونكمل اموراتي ونستفهم وكاع، عاد ندور ليه ان شاء الله باذن الله. راني vérifier شا باقي دايرة في طايمه باش نعرف روحي اش نجيب في les courses. هنا بديت ندير خواتاتي la liste تاع المنيو باش نعرف تاني اش غادي نجيب في نجيب القضيان يا الحباب. donc voilà ندير المنيو تاعي من الحد حتى للسبت. هنا نط جبت المكتوب اللي كتبه ربي ان شاء الله باش نروح نقضي به. ها هو الاسبوع الرابع تاع جانفي ان شاء الله باذن الله، ويدخل علينا رمضان بالصحة والستر ان شاء الله يا ربي، لا فاقدين ولا مفقودين. جاي يجري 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 يجري. مرحبا به. انا نبغي شهر رمضان، شكون اللي كيفي تبغي شهر رمضان؟ انا نبغي شهر رمضان حاله. راني مؤخرا دراهم الضو تاني ان شاء الله، وقيلا هذا الشهر يجينا الضو. وهنا نتقشقش ونحوس في ال vestiaire، ما تضحكوش، تعرفوا ندور من بلاصة لبلاصه نحوس كاش ما نلقى الصرف. هنا نحوس في veste تاعي، شوف انا لقيت 105 فرحت. ها نزيدها معاهم، درت 250، هنا تاني 1000. ها هي زيدي روحي حوسي يا اللبه، هاني زدتها معاهم. وغزلان تاني عطيتها من هادشي، عطيتها هاد الشري والصرف كان عندها تاني. رحت لفيستتها نحوس عندكم. راني قلت لكم وليت كي لا في داك النهار ندور من بلاصة لبلاصه وما كاين نشك شوية صرف نروح نجيب. هذه هي الحباب. دروك نقعد ونقسمهم في هذاك مقسم الميزانية الصغير هذاك. هيا ونتوكل على ربي ونروح. واليوم نزيدو نكملو في السلسلة سلسلة معيقات المال، الصوالح اللي يديروا لك les blocages في الدراهم وتقولي علاه كيفاه انا علاه يصرى لي هكا، انا علاه دراهمي يروحوا، انا علاه ما عنديش البركة، انا علاه انا علاه انا علاه. من بين الامور اللي يدير لك ال blocage اختي سمحوا لي اختي حرنت، هو مثلا الويفي تاع جوارينك ولا اي واحد طالق الويفي مسكين ما داير لهش كود، تدخلي وتكونيكتي معاه بلا علمه. او راه كاين اللي يديروا يهكروا الويفي، يقول لك نطردقوا الويفي تاع كاش جار، ولا يديروا application عفسه هكاك يطردقوا الويفي للجار ويقعدوا يتفرجوا معاه وهما فرحانين، تيك فرحانة ولدك فرحان بنتك فرحان، علامة ويفي باطل، اسكتي اسكتي الاخر فلان انا مطردقين له الويفي نتفرجوا معاه فرحانين، ما على بالهمش باللي راهم يهردوا في رواحهم من جهة واحدة اخرى. Que ce soit الويفي، que ce soit نتفليكس تاني، اي مش غير نتفليكس، اي تطبيق بالدراهم وهو مسكين مخلص l'abonnement، وانتيا تجي ديري كاش عفسه ولا نتايا وتدي هذاك l'abonnement باطل بدون استئذان بدون علم، راكي تهردي روحك ماديا. البركة من دارك تطير، كل فعل عنده رد فعل، ما كاينش حاجة هكا gratuite في العالم هذا، في le monde. كاين مثلا اللي تروح تشري تخلص دوره، تخلص هكا كاين دورات يوصلوا 10 ملايين 20 مليون، تقول لك لا روحي انا نشري دوره ونعطيها لاختي تقراها، انا نشري دوره وانا روحي تدخلي معايا ندخل معايا صاحبتي تقراها. لا، خطا، راكي كيما قال لك راكي تهرسي في روحك بلا ما تعبي يا اختي. نروحوا لنقطة واحدة اخرى اللي هي مثلا راكي تخدمي اي خدمة راكي تخدمي فيها. مثلا الناس اللي يخدموا في البيرويات، الناس يخدموا في بيرو، في مكتب، في ادارة، في تدي les trombones، تشري trombone تديهم معاك للدار، تدي اوراق 21 27 ترفدي معاك هكا كمية اوراق، تقولي هاتي ندير معايا داك ما نخدم، ندير فيها الموني تاع الاسبوع، ندير فيها الحسابات ال budget تاع الشهر، ارواحي نكتب فيها هادي، نديرها اوراق واسخ، ارواحي ندير هادي. لا، les trombones شتي trombone تخرجيه معاك من المكتب بدون اذن، هذاك ينحسب عليك يا اختي، ينقص لك من البركة في مالك، في رزقك، في دارك، في قضيانك، في طيابك. مرميطه تولي كديريها وما تقدكش، تولي كديري طيبي لدارك ما تاكلو ما تشبعوش، تقولي تبري تدور بدوره تقولي ماني نجعت، انا خيت انا نجوع وقيلا البرد، برد يجوع، واه البرد. لا، تجيبي دراهمك تقسميهم وتقضي وكاع وتروحي تشري وكاع تجيبي الاخر ما يكفوكش دراهم، تقولي خيتي دراهم كي مربيين، خيتي دراهمنا مربيين، تقول نخدمو في الحرام. بصح لا اختي، ماشي كي تخدمي في الحرام ولا دراهمك مربيين، ولا كاين صوالح نديروهم لا اراديا لا شعوريا وبلا ما على بالنا، و des fois على بالنا بصح ما على بالناش باللي هذيك راها تهرس فينا من جهة واحدة اخرى. Donc نتولوا خواتاتي ما كيما نقولوا ما نتعداوش على غيرنا في هذه الامور. عندي دراهم نخلص، ما عنديش دراهم نقضب بلاصتي. هذا هي، ما نروحوش يا اختي نروح نطرطق ويفي ولا abonnement ولا حاجة، ولا تلعبيها مارقه تلعبيها قافزه كاع انايا. لا لا، خطا يا الحبيبة. انا يا خواتاتي الخضرة كي نجيبها bien sûr، سمحوا لي نسكن في ال rez-de-chaussée كتسمعوا هكا الحس، ما تزعفوش. Alors قلت لكم الخضرة كي نجيبها كاع نبغي نديرها هكا في هاد les sachets تاع ال congélation باش كي نحطها في الفريجيدير يقعد على عيني، نعرف شا كاين شا ما كاش، شا باقي لي شا ما باقي ليش، ما كنتش نحل في ال boursettes ونفتش ونفيريفي. لا، à part البصل والبطاطا نخليهم بجيه. هنايا درت لهذاك ال buffet باش نحط صوالح بعدا على النقا. جبت القضية اللي كتبها ربي. شفتو ديك الخضرة كاع جاتني 95,000، 95,000 يا الحباب، وكفاتني ما شاء الله. نطيب كي شوفي طيبي بحب، دائما نقولها كون كنت تدخلي كوزينه. انا هذا وليت مؤخرا نشعل الشمعة وندير musique هكا كلاسيك ولا un jazz ولا ندير un film راني نتفرج، oui هاكا نطيب غير بالعقل وغير بالطبع وغير بحب. وليت تبغي دير قران دير قران، وليت كل واحد يدير شي يبغي اللي تساعده. سمعتيني يا الحبيبة؟ المهم ديري الجو اللي يعجبك هكا، ما طيبيش وانتي زعفانه وكارهه وعيانه ومغوبشه وقارنه حواجبك هذا تقولي الزنزله غادي تضرب. لا اختي، surtout الطياب اللي يقول لك الطياب نفسها في الطياب حلو. علاه يا الحبيبة؟ parce que كي طيبي بحب، حتى ديك الماكلة كي تاكليها ويمتصها الجسم تاعك، يمتصها كما قال لك بالفايده. انا خواتاتي جيت نوجه الطلبيه تاع واحد الاخت ربي يحفظها، بغات تدي هدي تاع Yves Saint Laurent libre 10 مليلتر، دوك نعمر لها الامانة تاعها ونديها لها. يا الله شابه هاد الريحة. او شوفوا les parfums originaux، شو كي تولي تشمي وتستعملي parfum original تعيفي كاع الروايح الاخرين. ما تقولي لي لا دبي لا testeur لا دوك اللي يتعمروا لا. شوفوا عادي بغادي نحكي لكم حكاية على قصايصي مع les parfums، mais شوفي les parfums originaux rien à voir، les notes اللي فيهم، les senteurs، oh là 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 là. شو هادي libre وحدها Yves Saint Laurent libre، شابه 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 بزاف. هادي le parfum اللي كي تدخلي هكا في جماعة ولا في بلاصة ولا تشميها كاع يدوروا يشوفوا فيك وكاع يسقسوك يقول لك راكي دايرة. انا عجبتني بزاف، اميره عجبتها، donc درتها لها، دات 10 مليلتر بصحتها ان شاء الله. قال لك حتى الريحة كاين واحد الدعاء يندار تنحطها لكم ان شاء الله، même الريحة كي ديريها le parfum تقراي عليها واحد الدعاء. كان هذا هو الفيديو تاع اليوم خواتاتي. بغيت لكم الراحة، بغيت لكم الرزق، بغيت لكم الامان، بغيت لكم الحب، بغيت لكم الوفرة باذن الله. والى ملتقى يا الحباب.